الفلوس هي اللي بتخلي الناس تحترمك، الفلوس هي اللي بتخليكي بني ادمه، الناس بتبقى حواليكي ملمومه. فلوسك وحسابك البنكي يوم ما تبقي في جوازه منحطه مع راجل منحط بيضرب بيهين، مش هتقولي اتطلق مين هيصرف عليا، اتطلق مين هيصرف على عيالي. انت السند الحقيقي لنفسك. لو كل واحده قاعده في بيت اهلها مستنيه راجل يجي يتجوزها عشان يصرف عليها وتخلف ويصرف على العيال، فانت فاشله. مش ده النجاح. انت لازم تشتغلي. واحده هتنط في الكومنتات ما انت شغاله عشان انت مذيعه، عشان انت بلوجر، عشان حبيبه قلبي انا ولا بقيت مذيعه ولا بلوجر وانا نايمه، انا سعيت فاشتغلت فتعبت. تمام. فالموضوع كله من اوله لاخره بيبقى سانده، انت سانده نفسك، محدش بيبقى ساندك. فلوسك هي اللي سنداكي، شخصيتك هي اللي سنداكي، الناس تعمل لك حساب. جوزك نفسه اللي انت متجوزاه لما يبقى عارف ان هو كده كده انت مش محتاجه فلوسه ومش محتاجه وجوده غير كانه راجل، يعني انت محتاجاه كراجل، مش محتاجاه عشان يصرف على العيال ويصرف عليكي والكلام ده. خليكي متاكده تماما قبل ما يرمي